السلام عليكم الاخوان، اليوم كنتواجد في المحل وغادي ندير واحد الفقرة اشهاريه، donc بقاو معنا وما تمشيو فين. المهم المحل كاين في بني ملال وفي la ferraille، والاكثريه غادي يعرفوا هاد الجامع اللي en face ليه. donc دابا غادي نشارك معكم les pièces اللي عندنا. عندنا volant moteur و disques وبلاطوات تيخدموا الرونو وحتى الداسيا، وهادو climatiseur ات. اللي بغى يتبرد في هاد الصيف راه عندنا لكم الحل. وما نساوش حتى ال démarreur ات عندنا ديال الفاليو وحتى الداسيا والرونو. المهم بزاف ديال الموديلات. وهادو الديناموات اللي كيشارجيو ال batterie، وكاينين بزاف ديال الموديلات. وما نساوش الفيروجات، كاينين ديال المرسيدس وحتى ديال الجولف. الناس اللي ما عارفينش هادو هما الكاردات، وحتى les amortisseurs ديال اللور تقدروا تلقاو اي موديل. اخوان هادو هما ال volant ديال الاودي وحتى ديال الاونو، والرادياتورات ديال الفارغونيطات. وكنتمنى تكونوا استفدتوا شويه. المهم درت اللي عليا، تهلاو.